السلام عليكم، اهلا وسهلا كل المشاهدين ومشتركاتي، مرحبا بكم في قناتكم كوزينة حنان. كما وعدتكم la vidéo اللي قلت لكم درتها كما رحت لل supérette هذه اكتشفها الزوج تاعي وداني ليها، واسمها Family Space. هي جاية كبيرة وفيها كلش متنوعة. هذه l'entrée تاعها. هنا نبداو بسم الله. كما راكم تشوفوا راني صورت لكم كاع شوية شوية، ما قدرتش نصور كلش الله غالب، يعني درت اللي عليا. راهي جديدة وفيها كلش وتحتاجوها يعني في رمضان، قبل رمضان وفي رمضان، يعني تروحوا تقضيو منها كلش، ما تضلوش تلفوا وتدوروا. فيها الحليب ومشتقاته، فيها les fromages، فيها كلش، الماعن، المواد الغذائية، حتى الخبز، وفيها كلش كلش، الاجبان ما شاء الله يعني، وتبيع prix raisonnable، ماشي غالي وماشي رخيص. هنا هذو انا راهم عاجبيني، من بعد نشري وحده. هذو les paniers تاع الخضرة. هنا هذو المنظمات اللي كامل نحبوهم وكامل راكم تحوسوا عليهم، على بالي بالفئه كبيرة راهي عندهم. هنا الصغير هذا اللي شوية يدير 50,000، واللي كبير عليه شوية يدير 54,000، 54,000. هذا تستعملوه للخزانه الداخل وتستعملوه، شوفوا هذا عجبني يدير 23,000، وتستعملوه البلاكارات من الداخل ومن برا، يعني نتوما واللي الذكاء تاعكم فواش تستعملوه. هنا كما راكم تشوفوا هاو les sèche-linge، الماعن، ادوات التنظيف، كلش كلش. هنا كما راكم تشوفوا الكيسان و les chopes. هنا هذا ال frottoir السحري، ال balai السحري، هذا عندي انا منه كما وريته لكم، عندي زوج، ولكن انا ماشي معاه البيدون تاعه، هذا معاه البيدون تاعه. نسيت ما صورت لكمش السعر تاعه، خلي كي نعاود نولي نقضي ان شاء الله نصور لكم السعر تاعه، ولا رحتوا راكم تشوفوا. درك نقول لكم هذا ال supérette الكبيرة وين جاية، واسمها Family، نسيت راني قلت لكم في الاول. هاو ولدي قال لي Family Space، انا ننسى. هنا هذوك les cloches gâteau ولا ديروا فيهم مملحات ولا pâtisserie ولا شابين في رمضان، راني صورت لكم السعر تاعهم. هذو عجبوني ملاح شابين بزاف رمضان، 14,000 للواحد. شوفوا نتوما والذكاء تاعكم واش ديروا فيهم. يا خي انا قلت لكم الوصفات حبستوا والوسمو، راني معاكم غير للتحواس ولا هكذا كي نروح supérette نقضي ولا، والحمد لله. هذا المقله دير 140,000، شابه ثقيلة. انا وريتها لكم كيف فتحت جديدة، قلت نفيد خواتاتي اللي يسكنوا هنايا واللي بعاد على الجزائر، اللي ما شرا يتنزه، تضربوا مع حنان تحويسه ولا بالاحلام. مرحبا بكم كامل. هذو les cocottes كل وحده وال prix تاعها، كاين الصغيرة كاين ال moyenne كاين الكبيرة، راكم تشوفوا في السعر راني صورت لكم. زعما داير مواعين ماشي حاجة كبيرة كبيرة، mais تلقاي زعما بزاف عفايس. هذه دير 20,000، هذا البقالات شابين، ديروا فيهم ال maïs، ديروا فيهم ال thon، ديروا فيهم الزيتون، يعني كافكار مديت لكم. الزيتون كي تشريه تفرغيه، تشليه وتفرغيه ولا تخليه بيه الوس باش ما يخمرلكش. وال maïs ثاني وال thon ديروهم فيهم وتغلقوا وتديروهم في الفريجيدير، هذو كاع باش تسحقون في رمضان. ما ظلوش دايرين هذيك الباطا وديروا السيلوفان ولا الالومنيوم وتغلقوا، ما جاياش مامش ما راهيش شيك في الثلاجة. en plus باش ما يفسدولكمش، باش ما يدخلهمش الهواء. هذا البلارات كاين بزاف افكار شابين. هذه عصارة اليد دير يعني manuelle 31,000. ها هما البلارات كيما قلت لكم، هادو كيما هادو شابين ديروا فيهم الزيتون في رمضان وتنظموهم في الفريجيدير، الزيتون على اشكال والوان. هادو les plats four، هادو شوف عجبني هذا الصغيور، يعني chaque personne تحطي له la part تاعه، يدوروا شحال 38,000 ولا 34,000، ما صورتش مليح، صورتو شوية بعيد ولا ما شفتو، اذا شفتوه اللهم بارك. Luminarc الوسمو تاعو la marque الا مانيش غلطه، شابه بزاف. هذو عجبوني، هذا العميرات شابين، شوفوا كي شابين 20,000 الواحد. هذو باش ديروا فيهم السوفلي، باش ديروا فيهم عفوا les gratins، كل واحد وتاعو في رمضان. يعني اللي عندها les moyens، عندها la vaisselle وكاع ما تضلش تغسل. اللهم يرزقنا اجمعين يا رب ويرزقكم كامل ان شاء الله خواتاتي، وربي يكمل كاع ما في خواطركم. جميع اللي حباش امنية ولا حباش يعني حاجة في قلبها ما لحقت لهاش، ان شاء الله ربي يكملها لها في هذا قبل هذا سيدنا رمضان. راني دعيت لخواتاتي، كل عود بدخانه، كل دعوه قريبه عند ربي، كل واحد وكيف يستجب له ربي. هادو ثاني شابين، هادو الكيسان تاع هادو، شوفوا كي شابين رمضان للحلو للزيتون، 13,000 للواحد. هادو تاع لاتاي راكم تعرفوا déjà 125,000. هاوليك شفتوا الميزان اللي راهي تحوس على الميزان، راهو جاز فات، ما شفتش السعر تاعو صورته، ولكن بزربه كنت مقلقة عمارة ما قدرتش. كي تروحوا تشوفوا اللي راكم تسكنوا هنايا، انا صورت لكم juste باش تحمسوا وتروحوا. صدقوني هو كي شافني نصور ما بغاش، قال لي ما حبش، قال لي مدام الناس ما راهمش تخافي. شوفوا هذو تاع القراية، les affaires scolaires تاع الدراري، كاين حتى les jouets اللي حبت تشري لبنتها راهو ولا وليدها. قال لي on sait jamais كاش وحده ولا واحد يبان في اليوتيوب. قلت له ما تخافش، انا راني نصور ما غادي تشوف حتى واحد ان شاء الله. قلت له فايده ليك ماشي ليا انايا، انت شغل راهو اشهار gratuit. انا قلت له حطني غير في الفيترينات تاع الحومات خليني نبرد قلبي. ايوا معليش، للاجر للاجر، انا راني وريت لكم وانتم باش تروحوا تقضيو، الاجر ليكم نديه في جرتكم نتوما وندي الاجر في جرته هو. شغل راني هاد شغل هذه راهي كيما la pub، mais يعني باطل لوجه الله لخواتاتي باش يروحوا يعني باش تقضوا. وريت لكم تشخنه، معليش يمكن تروحوا تقضوا منها ولا تعجبكم، راهي ما شاء الله. هنا القبايل هذو اللي راهم هنايا ما شاء الله عليهم، ما على باليش لا تيزي وزو ولا بجاية، mais l'organisation تاعهم top روعه ما شاء الله عليهم، ربي يحفظهم ان شاء الله. تحية ليهم، شابو، منظمين بالبزاف، روعه روعه، كل خير عندهم وكل خير منظمينه. ها راه الكباب اللي هاوليك الكباب اللي حبت تشري، هذا mariné و بالسكالوب وثاني blanc poulet، صدر تاع الدجاج، la poitrine تاع ال poulet، وهذاك اللي راهو في العيدان تاع الشوا الكباب، كاين الكفتة وكاين الكباب. يعني شوفي دي وذبلي اللي عنده الامكانيات ما شاء الله، والله العظيم كلش راهو كاين. اللي عندها المشاكل، قلت لكم سمحوا لي، المشاكل اللي عندها عافانا الله واياكم، اللي عندها les moyens وعندها ال véhicule ولا خدامه ولا، شوفوا غير تدي وتذبل، bien organisé، bien stické، يعني bien واش نشكر لكم راكم تشوفوا، تدي وتطيبوا يعني تذبلوا وتاكلوا ما شاء الله. هنايا juste نوري لكم الكاتشوب اللي نحبها انايا، نحب فلوريال. ها هي دير، هاي دير 24500، ما كانش اللي كبيرة عليها، حوست ما لقيتش. هنا لقيت لكم ال vinaigre d'alcool، هاي باش تشكروني وتدعيوا لي. معليش ما نسحقش ال j'aime، ما نسحق لا j'aime لا والو، صاي بطلت، ماني ندير les recettes، ماني ندير والو، غير نوري لخواتاتي دعوة خير تكفيني. هاي شوفوا هذا 7500، ها هو vinaigre d'alcool، هذا بصح بال goût تاع ب les olives، بالزيتون، معطر بالزيتون. ودوك هذا ماشي طبيعي، هذا ال vinaigre d'alcool الخل الكحول بصح متبل بالزيتون، هذا خل طبيعي ما راهوش متبل. الاخر شفتوه جاي شوية crème parce que متبل بالزيتون، بالنسمه تاع الزيتون، علاه جا شوية م coloré. هذا لا لا، هذا طبيعي، راهو جاي transparent كيما راكم تشوفوا فيه، كيما الماء جاي شفاف. هذا طبيعي ولكن خل كحول يدير 6500، راهو يتباع. الاخر اللي متبل 7500، هذا 6500. عندها كلش خير كبير ما شاء الله. Les gâteaux، le thon، الاجبان، المايونيز كيما شفتوا. هنايا ننصحكم بهذا لاتاي، هاوليك شوفوا تاع مكتوب فيه تونس، هذا ننصحكم به، هايل بالبزاف، ماشي قاطع وماشي خفيف، روعه même للدراري كي ديروه في رمضان ما يهلكهمش. هذه لحظه، هاي قلتوا لي المرة اللي فاتت ما جبتيلناش السعر، هاي 36500. قلت لكم هذاك لاتاي روعه، يهبل يهبل، شباب بنتو شابه. كاين على بالك كاين خوه نفس ال paquet ونفس ال sachet هذيك وكلش، mais ماشي تونس، ما على باليش الصين واقيلا، هاي الصين. ما تشروش لي فيه الصين، شروا لي فيه تونس، مكتوبة فيه تونس، هذاك هو مليح. انا جربته اكتشفتو راني في saison روعه، درتو في الختانه تاع وليدي، même كي ذاقوه عجبهم ولا غير عجبهم، سقساو على الماركة تاع لاتاي. وليدي دروك راه عنده 8 سنين، ختنتو كي كانت عنده 3 سنين، صافي 5 سنين، هي كيما قلت لكم سوا سوا. هنا صورت لكم شوية شوية les gâteaux، on sait jamais نطيحو en panne ولا الواحد ماشي دايما راهو يخدم، on sait jamais تدي هكا secours معاك، ما تحصيش يجيك ضيف على غفلة، ولا ما كنتيش موجده كاطو، ولا مع الغالب جاك ضيف واش ديري؟ ما تحطيلوش القهوة ولا لاتاي. toujours نديرو ال secours في الدار. هذا يدير 11000، 11000. هنايا هذو اللي هبلوني انايا، هذو انواع الشوكولا، شوفوا عندكم ما تنوعوا في رمضان، روعه روعه روعه. هذه شوفوا كي شابه، ديروا التحليات لوليداتكم، للضياف، للسهرات في رمضان. هاني جبت لكم الجديد، هذه الحلوة ماهيش جديدة، عندها شحال من اللي خرجت، mais عندها اشكال والوان، يعني تصيبي واش تحبي، واش راكي حابة تلقاي عنده. هذا الحلو رمضان باش تشرو. normalement درت لا اشهار يدير لي cadeau، ما دار لي والو، بالعكس قال لي ما تصوريش. معليش نفيد خياتي، حنا ندو الاجر. هذا ال pistache منقي، كاين اللوز المملوط وكاين لالا وكاين اللوز effilé والزبيب. ها وانا اللي عجبوني دوك نوريكم اللي عجبوني. هذو كاع انواع الشوكولا، ها هو الكاوكاو، ها هو ثاني الزبيب، هذه دراجي بالشوكولا انا نموت عليها ونشبح بها، نزوق بها هكا les gâteaux الحلويات. شوفوا سبحان الله هذا الشوكولا تقولوا عليها بيض الحجل ولا البيض تاع وشنو، ما نعرفش انا لهذا البيض تاع هذا وهذا، غير نسمعهم يحكوا عليه هكا. اوا حتى هذو les noisettes salées je crois، ايه مالحين. ها هو اللي عجبني انا، هذا الشوكولا تهبل، شوفوا كي عجبتني. بصح ماشي ريت، ما نكذبش عليكم، حتى يقرب رمضان بزاف ديت يعني دوزان تاع الماكلة، كان خاصني المصروف، ديت المصروف تاع الشهر. شوفوا الرخصاص راهم يبيعوا فيها ثاني للخدامات ولا اللي ما قدرتش الله غالب. المسمن هذا الخبز المنفوخ ودايرينه في les sachets عفوا، كي عرق دار هكذا عاود تفش ولا كيما كان. هنا ديتكم les produits détergents، هنا مواد تنظيف. ها هو اريال، هذا يعني l'original، هذا يدير 170,000، هذا l'original يعني الاصلي. كاين test، هذا انا جديد test ما نكذبش عليكم، يدير 70,000. test يغسل مليح والله غير روعه test، ننصحكم به، ريحته شابه تهبل. عفوا هذا 95,000. le chat ما نحبوش انايا، فيه الريحة برك كيما هدرت معاكم، ما يخرجش القش. هذاك اريال بودغ راكم شفتوه موديل جديد. كاين بينغو ثاني بودغ. هذا ال test liquide يدير 28 000. هذو يديروا 11 000 الوحدة يديروا، mais ننصحكم بال test test ولا Aigle، والله مش في test ولا Aigle. شوفوا فيه واحد الريحة روعه تهبل اللي وريتكم راهو ثم مع المنظفات في القناة. هنا هذوما les comprimés تاع lave-vaisselle. كاين هذا يديرها راكم تشوفوا فيه 105 000، وكاين هذا 50 000. هي على حسب النوعية، كل واحد والنوعيه تاعه. هذه دير 34 000. هذه هي اللي pour nettoyer lave-vaisselle، باش تنقي lave-vaisselle تاعك. من بعد نوريكم كيفاش باش تنقيها، يعني تغسل روحها تنظف نفسها. هنا هذا هو الملمع اللي حكيت لكم عليه. كي تشريو lave-vaisselle جديدة تبقاو même ديروها تغسل، تبقى غير تسينيالي لكم هذيك ال bouton هذيك اللومبه الحمراء، معناتها خاصها الملمع، الملح خلاص درتي لها وتبقى غير تسينيالي حمراء، معناتها راه خاصها الملمع. تشرو هذيك القرعة تشد لكم قريب عام، ديري غير في الخطرة الاولى تعمريها حتى الفوق، تدي شوية من القرعة. هذا الملح، ها هو الملح تاع lave-vaisselle. هذا ثاني Finish نوعية اخرى، هو نفس الماركة mais كاين اللي تزايدين له يعني في la dose تاع la brillance تاع التنظيف. هذا يدير 20 000، ماشي غالي، 21 000 ولا. وكاين الاخر غالي عليه فيه بزاف. كاين Fairy ها وراه شفتوه. هذا ثاني تاع وقيله تاع lave-vaisselle هذاك، ينحي لها ال calcaire، تاع lave-vaisselle باش ما ديرش ال calcaire. ثاني كيما الملمع كيف كيف. هنا هذو les balais تاع التنظيف. Voilà هنا دخلنا في ال rayon تاع les fromages. هنا رايحة نوريكم جبنه الشيدار، كما قلتوا لي ديري لنا عليها فيديو، ما درت لكمش فيديو بصح رايحة نوريكم هنايا. هنا عنده الموتزاريلا، عنده الاصلية ال vraie، وعندها يعني fraîche في الماء تاعها، وعنده اللي تترابا. انا اللي تترابا نديرها في البيتزا تجي روعه، ثاني الذوق تاعها هايل. ها هو الشيدار، ها هو هذه انا ديت هذه جاتني 27300. هذا هو الشيدار الاصلي اللي قلت لكم عليه تاع الميزان. هنا كاين ال gruyère، كاين غودا، دوك نوريكم غودا. ديت ثاني شوية غودا، ها هو غودا، هذا غودا اللي قلت لكم عليه. ها هو جاتني هذه 31000 و20 دورو. الفرماج تاع غودا شفتوه بيض، وتاع الشيدار الاصلي ثاني جاي كريم. هنا رايحة نسقسيكم، كنت رايحة نشري هذه sandwich mais خفت ال goût تاعها مازال ما عرفتهاش، مازال ما شفت، ما عمري ما سيتها. انا عندي بيدون واحد اخر نستعمله، من بعد كي نروح les supérettes نوريكم. اللي راها مسيه هذا الفروماج تاع ال bidon sandwich تفيدنا، تكتبوا لي في التعليقات الا مليح ولا لا باش نشريه، باش ما نرميش الدراهم في باطل ولا ما عجبناش نرموه. هنا كاين القطايف، ها هما كلش عنده كلش باش تحضروا رمضان ان شاء الله. 18000. هنايا كيما راكم تشوفوا هاي لك الماسكاربون ان شاء الله في 34000. ان شاء الله تعجبكم la vidéo.